حفلة vraiment، حفلة كبيرة وعالميه. الحق il faut dire la vérité، انا المغرب عملت استعراض القوة في هذا ال tirage au sort هذايا، والثقل المتزايد والمتناهي للمغرب على المستوى الافريقي والمستوى العالمي. bon، بايجاز فما تسعة ملاعب، واول مرة يصير اللي الملعب عمره ما يلعب عليه زوز مباريات متتاليه. معنى هذا انا كل منتخب دكتور عنده الملعب نتاعو، معنى عنده الملعب، ولكن المرة دي عنده الملعب التمرين نتاعو، ما يقعدش يلوج من هنا لهنا، فهمتي؟ bon، هما يحضروا في كاس العالم تاع 2030 في تونس. فهمتي؟ هما تسعة ملاعب، اربعة في الرباط والاخرين يعني مفرقين. ستة مدن. نحن زوج جمعيات يلعبوا في l'Afrique، الثالثة ترتاح تلعب ماتش retard. aucune comparaison. معناها comparaison، يعملوا في ستاد، اكبر ستاد في العالم تاع حسن الثاني، 115000 بداوا فيه. ما قلبنا يوجعنا نحن كيما خاطر 2000 2001 نحن كنا ستاداتنا خير. tout à fait، مراو في تاريخ بطولة كأس الأمم الإفريقية، الاتحاد الإفريقي لكرة القدم يقول لأول مرة ستقام البطولة هذه على تسعة ملاعب مختلفة في تاريخ البطولة الكل. وهذاك علاش قال démonstration de force. voilà، démonstration de force، معناها كنت تشوف شنو عملوا. bon، عندهم coupe du monde، عندهم كذا، رئيس وما رئيس الاتحاد هو في داخل في commission budget de l'État، والشيء لعب معناها لك. يخدموا على رواحهم. يخدموا على رواحهم ودشنوا. ثلاثة ملاعب. le siège نتاع le siège، attendez، le siège وين هذاك اللي تفهمنا فيه ال club هذيك الاجازات هما تو بها في المغرب، اللي جامع هو رئيس اللجنة المالية، لجنة تنظيم المنافسات الافريقيه، وهذه نتاع الاجازه، عملوا اليوم عملوا ال siège نتاعها في المغرب.